هنالك قط تابع لرئيس وزراء المملكة المتحدة يسمى بالرئيس صائد الفئران لمكتب رئيس الوزراء. العنكبوت أكل الطير هو أكبر عنكبوت في العالم، وزنه مساوي لوزن الجرو، ويمكن لإنيابه أن تخترق الأرض الصغيرة. يمكن في الواقع لجزيئات الذهب أن تمتص الشجار من خلال عملية بيولوجية. يكلف حوالي 5978 دولار سنويا عن تربية كل متوسط الحجم حتى سنة 11. أظهرت كاميرا الويب الأولى في الحياة قبل 23 عاما، عندما أراد العلماء الباحثين في جامعة بريد معرفة من كان يشرب ما لديهم من القهوة